بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي يا ربي يا ربي اللهم يا كبير يا سميع يا بصير يا من لا شريك له ولا وزير له، ويا خالق الشمس والقمر المنير، ويا عصمة البائس الخائف المستجير، ويا رازق الطفل الصغير، ويا جابر العظم الكسير، أدعوك دعاء البائس الفقير كدعاء المضطر الضرير. أسألك بمعاقد العز من عرشك وبمفاتيح الرحمة من كتابك وبالأسماء الثمانية المكتوبة على قرن الشمس أن تجعل القرآن ربيع قلبي وجلاء حزني. ربنا آتنا في الدنيا يا مؤنس كل وحيد، ويا صاحب كل فريد، ويا قريبا غير بعيد، ويا شاهدا غير غائب، ويا غالبا غير مغلوب، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا نور السماوات والأرض، ويا زين السماوات والأرض، يا عماد السماوات والأرض، يا بديع السماوات والأرض، ويا قيام السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا صريح المستصرخين ومنتهى العائدين والمفرج عن المكروبين والمرفح عن المغمومين ومجيب دعاء المضطرين، ويا كاشف المكروب يا إله العالمين، ويا أرحم الراحمين منزول بك كل حاجة. اللهم إنك خلاق عظيم، إنك سميع عليم، إنك غفور رحيم، إنك رب العرش العظيم. اللهم إنك البر الجواد الكريم، اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني واسترني واجبرني وارفعني واهدني ولا تضلني وأدخلنا الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. إليك رب فحببني، وفي نفسي لك فذللني، وفي أعين الناس فعظمني، ومن سيء الأخلاق فجنبني. اللهم إنك سألتنا من أنفسنا ما لا نملكه إلا بك، فأعطنا منها ما يرضيك عنا. اللهم إني أسألك إيمانا دائما، وأسألك قلبا خاشعا، وأسألك يقينا صادقا،
وأسألك دين قيما، وأسألك العافية من كل بلية، وأسألك دوام العافية، وأسألك الشكر على العافية، وأسألك الغنى عن الناس. اللهم إني أستغفرك لما تبت إليك منه ثم عدت فيه، وأستغفرك لما أعطيتك من نفسي ثم لم أوف لك به، وأستغفرك للنعم التي تقويت بها على معصيتك، وأستغفرك لكل خير أردت به وجهك فخالطني فيه ما ليس لك. اللهم لا تخزني فإنك بي عالم، ولا تعذبني فإنك علي قادر. اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، اللهم اكفني كل مهم من حيث شئت ومن أين شئت. حسبي الله لديني، حسبي الله لدنياي، حسبي الله لما أهمني، حسبي الله لمن بغى علي، حسبي الله لمن حسدني، حسبي الله لمن كادني بسوء، حسبي الله عند الموت، حسبي الله عند المسألة في القبر، حسبي الله عند الميزان، حسبي الله عند الصراط، حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم إني أسألك ثواب الشاكرين، ونزل المقربين، ومرافقة النبيين، ويقين الصديقين، وذلة المتقين، وإخبات الموقنين، حتى توفاني على ذلك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك بنعمتك السابقة علي، وبلائك الحسن الذي ابتليتني به، وفضلك الذي فضلت علي أن تدخلني الجنة بمنك وفضلك ورحمتك. اللهم إني أسألك إيمانا دائما، وهدى قيما، وعلما نافعا. اللهم لا تجعل لفاجر عندي نعمة أكافيه بها في الدنيا والآخرة. اللهم اغفر لي ذنبي، ووسع لي خلقي، وطيب لي كسبي، وقنعني بما رزقتني، ولا تذهب طلبي إلى شيء صرفته عني. اللهم إني أستجيرك من جميع كل شيء خلقته، وأحترس بك منهن، واجعل لي عندك وليجة، واجعل لي عندك زلفى وحسن مآب، واجعلني ممن يخاف مقامك ووعيدك ويرجو لقاءك، واجعلني ممن يتوب إليك توبة نصوحا. وأسألك عملا متقبلا، وعلما ونجيحا، وسعيا مشكورا، وتجارة لن تبور. اللهم إني أسألك فكاك رقبتي من النار،
اللهم أعني على غمرات الموت وسكرات الموت. اللهم اغفر لي وارحمني وألحقني بالرفيق الأعلى. اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم به، وأعوذ بك أن يدعو علي رحم قطعتها. اللهم إني أعوذ بك من شر من يمشيني على بطنه، ومن شر من يمشي على رجلين، ومن شر من يمشي على أربع. اللهم إني أعوذ بك من امرأة تشيبني قبل المشيب، وأعوذ بك من ولد يكون علي وبالا، وأعوذ بك من مال يكون علي عذابا. اللهم إني أعوذ بك من الشك في الحق بعد اليقين، وأعوذ بك من الشيطان الرجيم، وأعوذ بك من شر يوم الدين. اللهم إني أعوذ بك من موت الفجاءة ومن لدغ الحية ومن السبع ومن الغرق ومن الحرق ومن أن أخر على شيء ومن القتل عند فرار الزحف. صدق الله العلي العظيم.